بسم الله الرحمن الرحيم. هذه شجرة الجوافة من نباتات إقليم البحر المتوسط، وهي شجرة دائمة الخضرة، يعني أوراقها خضراء طوال العام، ولكن في فصل الشتاء بتتساقط بعض الأوراق وتجف، ويبقى نسبة من الأوراق تقريبا من 30 إلى 40% من أوراق الشجرة تظل خضراء وتظل موجودة على أغصان الشجرة لا تتساقط. هذه شجرة الجوافة، وهي شجرة معروفة جدا، ثمارها حلوة الطعم، كمثرية الشكل، صفراء اللون. هذه الشجرة ذات أهمية كبيرة، وهي من نباتات إقليم البحر المتوسط، دائمة الخضرة مثل البرتقال واليوسفي والليمون. هذه الشجرة نجد أن أوراقها خضراء تميل إلى اللون الأصفر في موسم الخريف والشتاء، وفي الربيع والصيف تميل إلى اللون الأخضر الداكن. وهي هذه الأشجار رفيعة أسبوعية. هذه الأشجار لها أهمية كبيرة، حيث أن هذه الأوراق تستخدم في علاج الكحة. هذه الأوراق الخضراء تجفف وتغلى وتشرب ماء الغلي لعلاج الكحة، وهي معروفة منذ زمن بعيد عند قدماء المصريين، وهذه وصفة شعبية في علاج الكحة. يؤخذ ورق الجوافة ويجفف ويدق ويغلى في ماء ويشرب وتعالج القحة. هذه شجرة الجوافة. سبحان الله، سبحان الخلاق العظيم. الشجرة متفرعة إلى عدة أفرع. هذه الشجرة الكريمة العظيمة ثمارها صفراء كمثرية الشكل، حلوة المذاق، فيها نسبة مرتفعة من فيتامين س، وهذه النسبة أعلى من النسبة الموجودة في البرتقال واليوسفي والليمون، فهي تستخدم كعلاج لأمراض البرد في الشتاء. الأوراق تزدهر وتتكاثر في الربيع والصيف، والثمار تبدأ في النمو والإزهار في أغسطس وسبتمبر وأكتوبر، وتبدأ في ظهور الثمار في هذه الأشهر. سبحان الله، سبحان الخلاق العظيم، خالق هذه الشجرة ومبدعها. سبحان الله الخلاق العظيم، سبحان الله الخلاق العظيم.